وهي تجري وتجري لكي تشوف أخوها. أين ذهب أخويا؟ أين أنا وديته؟ هيو هنا أنا ذهبت ووديته. هنا؟ يا ليس هنا. أبحث عنه، أين هو مكانه؟ ها هو هنا. لما طولتي هكذا يا أختي؟ كنت أخبط بالياكوزا. قديش سلاح صار معك؟ فوق 100 سلاح. okay بدي اشيل. يلا بدنا نروح على مكان تاني. يلا نروح لماما، انا كتير طولت. الحين المفروض كنت عند ماما وكنت قاعد باكل. ماما شكلها قلقانة علي، هتوديك وانا ماليش دعوة. انا حرميك على بيتك، هحطك على الباب وانت روح كمل. تك تك توك. يا ماما يما راح اجري. ماما ماما انا عايزة اكل. انت طولت كتير اليوم، اكلنا معكرونة من دونك. يما سمعت صوتها انا. طب انا شو بدي اعمل يما؟ بدي اكل. طب ليش طولت اليوم؟ والله يما كنت بالمحل قاعدة، كانت السوبر ماركت مسكر، قعدت استنى عبل ما يجي، عشان هيك طولت. الحمد لله ما حكاش لأمه. ماما انت ليش بتعيطي؟ عشان اختك اليوم بيقولوا انها ضاعت واتخطفت. انا من متى عندي اخت؟ انت عندك من وانت صغير، وهي اكبر منك، بس انت اطول منها. عشان انت هي، عشان هي وهي عمرها 3 سنين انت كنت مولود وكنت صغير، وانت هي كان عمرها 3 سنين. احنا رحنا وتركناها بالدار، احنا كلنا ما عدا هي. قالت بدي اروح معكم، احنا ما رضيناش. وعشان هيك واتخطفت، وفي حط الجرة على الباب، وهي فتحت له، واحنا قلنا لها، ما قلنا لهاش اشي، قلنا لها ما تفتحيش الباب، في من الخزقة مين. فهي ما قدرت توصل للخزقة، ففتحت الباب، ويعني خلاص وسرقوها، وهي صارت تعيط وترمي الموبايلات ولا حد يعرف. واحنا رجعنا وما لقيناهاش بالدار، واتصلنا على الشرطة، والشرطة قالوا يمكن مخطوفة، وقعدوا يدوروا عليها من آلاف السنين وهي لسه مش موجودة. جد يما؟ يلا شكلهم صعبوا علي، لازم أنا أروح لهم. أنا خايفة كتير جد يما، أنا مش قادرة. ليكون اللي أنا شفته حقيقة، هذيك كانت أختي. لازم أنا أروح أشوفه أخويا. وين ماما أمك؟ أمي شو؟ أنا بدي أروح، خليك. وبعد نقاش، بنتي حبيبتي، بنتي بنتي بنتي، إيش مالك يما؟ انت انا بنتك؟ انا شو كيف انت متي؟ كيف اختفيتي؟ والله يما اقول لك شو اللي صار، بس ما تخليش اخويا يسمع عشان هو الحين بيغلط علي. اقول لك بديش حدا يشوف. تمام. اللي صار، انا لما كان عمري 3 سنين انا ما انخطفتش، طلعت برا وكنت خليني استنى ماما برا، او يعني عادي يعني استنيتها. وكمان هربت من الدار. انا قلت انتو طولتوا كتير وهربت من الدار، وقعدت استناكم برا بالشارع وما لقيتش حد، فقررت اروح اشرد. هيك بس تكون قصة. واخويا يعني صار اخويا للابد. يا انا اسفة اني تركتك وسبتك اخويا. بحبك انا. طب ليش بتخبطني؟ حرام عويلك. انت بتكرهني ليه؟ ابعد عني، ابعد، انا انقذتك وقلت انا اختك، ليش بتخبطني؟ انا حقتل، حموت، ابعد عني. ابعد عني، حروح للشرطة، حروح يعني حروح. وين مكان الشرطة؟ كتير خايفة، حروح على الشرطة، حقولها عن الولد. من يا شرطة الحقيني، شرطة. وين هو؟ يما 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 انا خايفة قوي. الحين حيقعدوا يجوا ورا ساندرا اخوي، انا خايفة كتير يقتلوه. يما ما انا بعد عني، بعد عني. إيه اخويا، لا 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 لا، امان امان، اخويا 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 اخويا. أخويا أروح لماما إنه أنا قتلته. يمه هو خبطني ليه؟ لازم أروح لماما وأحكي لها كل القصة. يا ريت لو ما جيت على الدار هذا. شو هاد؟ حتى نسيت مكان البيت. يما أخويا، لا تعال معي، حقول لماما القصة إنه أنت اللي بديت، خليها تدفنك. وأنا حقدر أعيش مع ماما لحالي؟ لا مش حقدر، أنا مش لاقي بيتي. هاي وصلت، تروح أقول لماما. هذا أخوك. حروح لماما. يا ماما، يما، شو بدك؟ صحيتيني من النوم. أخونا مات. بسبب مين؟ بسببي، بسببه. هو قاعد يخبطني. أنا رحت على الشرطة أقول لها، قلت لها راحت بالمسدسات خبطوه، وأنا صرت أصيح هناك. الله يخرب بيتك، هيك صار بأخوكي؟ ماما أنا خلاص حروح أموت حالي، وابعدي عني خلاص، راح أخذ أخويا. ولا أنت وين رايحة يا مجنونة؟ أنا مجنونة، بدي أكون مجنونة عشان أنا السبب، أنا قتلته. لازم أروح أقتل حالي وهدأت حالي. أنا خلاص، أنا آسفة يا أخي، أنا كتير زعلانة عليك كتير. يا الله، يعني أنا الحين وين بدي أوديه يا أخويا؟ أخويا لا، حتى أسحل عشان خاطر أخويا. وين أخويا؟ تعال تعال. لازم أهرب من كل العرب وحقتل حالي. أول حاجة بدي أروح أدفنه. أنا وين بدي أوديك؟ كتير خايفة أدفنه، ماما تزعقلي، أموت حالي وماما تزعقلي، أنا خايفة كتير. فأنا لازم ألاقي بيت بقدر، أقدر مكان أقدر أدفنه فيه. تمرق من هان. يما شو هذا المكان؟ خلينا أصعد فوق. ياي قصر، لازم أدفنه هون من دون ما حد يعرف. يا رب ما حد يعرف بمكانه. يمو كل الناس اطلعوا فيا. يعني الحمد لله الشرطة مش شايفاني. أنا اللي قتلته كان لو الحين كنت مرمية على الأرض. كتير خايفة. أسرعي يما، شو هذا المكان؟ بدي مكان. إيه فين غرفة؟ لازم أمرقها بسرعة وأدفنه هناك. يا الله كل الدنيا شايفتني. لازم أحطه هان وأروح أدعس حالي زي ما خطرت بأخويا. لا لازم أشيل أخويا وهدعس حالي قدامه. لازم بسرعة أطلع من هذا المنطقة، كتير خايفة. بدي أطلع من هذا المكان. ها لازم ألاقي سيارة. لا أخويا، أخويا لا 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 لا، بس تعال أنا أذكرك على الأرض زي كده. أنا كتير كنت بحب أخويا وبعزه، بس أنا خلاص مات، ما قدرتش أستوعب. هذوك المبنى اللي أنا قتلتهم دفيهم، فأنا لازم أروح أدعس حالي. بستنى السيارة إنها تيجي عشان تدعسني أموت. بدي أرتاح من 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 خوفي. خوفي بيقول موتي، مو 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 موتي، وأنا كتير خايفة. لازم أستنى سيارة إنها تيجي تدعسني. أي سيارة يا سيارة، حموت. ماتت البنت وراحت.